الله على الارض الزراعيه. يا صلاة النبي. ياه، اهدي. هو ده الخبزه؟ هي دي الخبازه اللي انا قاعده اغني عليها ليل ونهار واقول يا اولاد والله ده بتتاكل وجميله الجمال. والخبازه يا اولاد شايفين إيه؟ ده الخبازه حلوه والله. وعلى فكره يا اولاد وبتتحشي. استني بس استني. محشي خبزه؟ والله العظيم استنى اما اجيب الورق الحلو ده اهو. استنى بس استنى. شايف العسل دي والحمص ده. الحمص ده فين بقى؟ اهي الشجره بتاعته اهي. شايفها كده اللي في النص دي كده؟ اه اهي. والصغير ده كله ما هو ده حميه اهو. تعال تعال معايا. تعال. طيب دي استنى بس استنى. تعالى لف كده اهو. تعالى كده اهو. تعالى لف كده اهو. شايف الجمال ده؟ هو ده الحميه.